في أحد المنازل مع ربة منزل بتعمل الكعك والبسكوت. كل سنة وأنت طيب. كل سنة وأنت بالصحة والسلامة. أنت بتعمل كعك وبسكوت بس ولا إيه؟ بنعمل كحك وبسكوت وبنعمل بسكوتات بأنواعها، وفي بسكوتات دلوقتي جديدة غير اللي كانت أمهاتنا وجداتنا زمان بيعملوها. لو نبدأ بالكعك. أنا الكحك النهارده أنا عملت ابتكار جديد في الكحك، إن أنا عملته بالزبدة وقللت فكرة السمنة شوية، لأن الزبدة تبقى خفيفة شوية عن السمنة، وفي نفس الوقت تبقى خفيفة في الأكل وهشة في الطعم بتاعها، وتدي قوام الحاجة أفضل وأحسن. انا عملت مقادير النهارده الكحك. لو الناس هتبدا تجرب معايا مقادير الكحك، انا معايا نص كيلو دقيق، واللي عايز يضاعف الكميه يضاعفها على المكونات ديت. معايا نص كيلو دقيق، معايا معلقتين، بشيل من الدقيق معلقتين كبار دقيق، بحط بدلهم معلقتين نشا، لان النشا بتدي هشاشه للعجينه نفسها وبتدي قوام حلو في الاكل نفسه. معايا كمان ان انا بحط نص كوبايه لبن حليب، بحط كمان حاجه اسمها ريحه الكحك، دي بنجيبها من عند العطار، بتبقى عباره عن توابل وفيها حاجات حلوه، حبهان وزر ورد وجبابه صيني ومحلب وحاجات زي كده. كمان بنحط معاهم في حدود 50 او 30 جرام سكر بودره. بنبدا ان احنا نخلط كل دوت على البارد، ومعاهم كمان معلقه صغيره بيكنج باودر عشان خاطر يديني معامل الرفع. بنبدا نعمل كل دوت على البارد، وبنبدا ان احنا نفتح الفرن. لو انا هحشي ملبن او هحشي اي مكونات عجميه او عجوه، طبعا النار بتختلف من الكحك الساده. مادام في حشو في العجينه، لا هيبقى في القلب بتاع العجينه نفسه هتبقى الكميه بتاعته قليله، العجين من جوه الكحكايه نفسها قليله، فعشان خاطر ما اخليش الحاجه تنشف بخلي النار بتاعتها عاليه شويه على 170 درجه. لكن لو الكحكايه ساده بتبقى على 160، على اساس ان ايه، ان في قلبها عجين من جوه لازم يستوي ويتم السوا بتاعه كامل بشكل كامل. طبعا بالنسبه للبسكوتات في انواع كتيره احنا عاملين البسكوت اللي هو الصابليه. ده انواع البسكوت ده. ده صابليه فرنساوي بنجيبه من المحلات بره، غالي جدا، الكيلو بيتعدى فوق ال 120 جنيه. احنا بنعمله في البيت هنا بطريقه مبسطه جدا. طب قولي لي بقى الكعك ده اللي هو ب 120 جنيه واكتر كمان واكتر. طب بيتعمل ازاي؟ برضه وصفه لحضرتك لست البيت. مكوناته سهله جدا. احنا بنعمل 1 2 3، واللي هو ايه، ان اول حاجه ان انا بعمل، لو انا هعمل 300 جرام دقيق في معدل كوبايتين دقيق، بضيف عليهم 200 جرام زبده، بضيف عليهم 100 جرام سكر بودر، بس اكون نخلاه علشان خاطر ما يخش فيه حبوبات خرز اجي اكل البسكوته تدوب في بقي. بحط كمان معاهم معلقتين كبار نشا، لان النشا بيخلي الحاجه وانت بتاكلها بتدوب في بقك. زائد ان كمان بدي معاه كمان معلقه صغيره زيت ذره، بحيث ان كل ده مع بعضه بيختلط مع بعضه، ومن خلال ذلك انا بدخله بقطعه بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. انا عاملاه بالشكل ده، اللي لسه مدخلته التلاجة، المفروض يخش التلاجة يشد شويه، وببدا ان انا ازينه بمربى وشوكولاته دارك او شوكولاته حليب وشوكولاته بيضه، وعلى حسب الاختيار احط مكسرات، احط اي نوع من المكسرات او السبرينكس او الفرماسيل، في حاجات كتيره وفي انواع كتيره للبسكوتات. وبالنسبه للكحك ما شاء الله، انا عامله الكحك ده بالملبن وده ساده. ده بالملبن، ده من الملبن وده ساده، بحيث ان انا اميز ما بينهم. اللي حابب ان هو يحط فيه سكر او يحط فيه اي حاجه، افتح واحده بعد اذنك. اتفضل. بص حضرتك هش ازاي من جوه، والملبنه سايحه فيه، وكمان البسكوته او الكحكايه دايبه بالشكل ده كده، دايبه جدا اهي، ناعمه جدا. ليه؟ لان انا وفرت لها عوامل النجاح بتاعتها، ان هي اللي انا حطيت لها المعلقتين النشا دول بيدوا هشاشه للعجينه وبيدوا قوام حلو جدا للعجينه. يعني انت دايما في عملك للكعك لازم نشا. في ناس ما بتحطش نشا، في ناس ما بتحطش نشا، وفي ناس ماشيه على النظام اللي هو القديم بتاع جدتنا. طب نظام جدتنا بقى، فكريني بنظام جدتنا بقى. نظام جدتنا كانوا زمان بيجيبوا السمنه يقدحوها، ويجيبوا السمسم وريحه الكحك والدقيق، ويبداوا ان هم يحطوا كل ده مع بعضه، ويعملوا عمليه قدح للسمنه على النار لحد ما تقدح جامد، وينزلوا السمنه على الكحك بحيث ان هو على الدقيق، بحيث ان هو ياخد نسبه سوى معينه.
وبعد كده بيبداوا ان هم يضيفوا خميره ويضيفوا يضيفوا السمنه عليه. بعد ما ضافوا السمنه بيضيفوا الخميره ويضيفوا اللبن عشان خاطر يتم اجراء العمليه بتاعه العجن. وبنبدا ان احنا بقى نقشر المناقيش بتاعه زمان بتاعتنا الحلوه دي. وبعد كده كنا بناخده ونروح ان احنا نلبسه في الافران بتاعتنا اللي هي البلدي بتاعتنا بتاعت زمان. وكانت ايام حلوه بصراحه، يعني كانت جميله، وربنا يعوضها عليكم بالخير واليمن والبركات يا رب، وعلى الامه الاسلاميه جميعا يا رب. الانواع ده بسكوت ايه ده بقى؟ ده الصابليه، ده الصابليه قبل ما ان احنا نعمله، ده قبل ما احنا نزينه. اللي هو ده قبل ما تزينوه. قبل ما نشتغل فيه في فكره التزيين. حضرتك برضو شوف البسكوت عامله ازاي، شكلها عامل ازاي في السوا بتاعها من ورا من قدام، نفس اللون ونفس الشكل. هنبدا نشوف واحده برضو معانا نكسرها كده مع بعض. بسكوته مقرمشه ودايبه كمان في نفس الوقت، بسكوته دايبه جدا. البسكوته ممتازه جدا، ولا اروع من كده ولا احسن. طب هو ده علشان تبقى مقرمشه بالشكل ده ودايبه بالشكل ده بسبب السمنه ولا بسبب برضو النشا؟ لا، بسبب نسبه السمنه اللي فيها او نسبه الزبده اللي فيها مظبوطه، وفي نفس الوقت النشا بتدي برضو فكره الهيجان اللي موجود فيها دي، وبتديها سنه نعومه في العجينه نفسها. اما القرمشه او الحرفشه اللي موجوده فيها ديت بسبب نسبه معلقتين الزيت اللي انا حطيتهم زياده، هم دول اللي ادوني الحرفشه بتاعت الحاجه نفسها، بيخلوهم قرمشه وفي نفس الوقت دايبه. ايه ده بقى؟ ده انا كنت عاملاه عشان انا محضره مقادير الكعك دوت الملبن اللي انا عملته للكعك من جوه. انا ضفت يعني ده اللي هتحشي بيه الكعك. اللي هيتحشي في جوه الكعك. جوه الكعك. ده انا ضفت له سمسم محمص، واضفت له كمان معلقه كبيره سمنه بلدي عشان تديني طعم حلو وتديني طراوه للملبن، بحيث ان انا لما ادخلها الفرن تديني المطه اللي حضرتك شفتها ديت، وتديني الطعم حلو، الملبنه ما تنشفش في الكعك من جوه. الكعك الجميل اللي هي عاملاه، شرحت لنا طريقه عمل الكعك وطريقه عمل البسكوت اللي موجوده، وادت نصايح كمان للبنات ان هم يتعلموا وصفات لعمل الكعك وعمل البسكوت من سيدة ما شاء الله عليها متمكنة في صناعة الكعك، جمعت ما بين الصعيد ووجه البحري. كان معاكم محمد سليمان، مدير مكتب اليوم السابع بكفر الشيخ.